المعذبه المكمله الخانزه اللي كتجيب لنا الامراض كلها، اللي كتجيب لكم العداوة وكتجيب لنا التقحبين والبيدوفيليا و la prostitution والحشيش و les drogues و les prisons و la torture. هادو كلهم خاصنا نحاربوهم une fois pour toutes. انت دين امك كتدافع عليهم، نجي نقتل دين امك، انا غنقلب على دين امكم كلكم مكورين مخورين، لان هو البلاد ديالنا كتحكم فيها عصابة ديال هذاك القصب الزوامل، تحكم فيكم عصابة اللي كتقتل دين امكم بالعصا وكتخلص كترشي لكم القلب السكر ولا قرعه الزيت باش تصدوا عليا. انا قري، حنا امازيغ، حنا موالين البلاد، حنا الشرفاء ديال البلاد les vrais، ماشي تابعين لشي قريش ولا شي دم الاخرى اللي غير خيال. كيفاش هذا ملي تحط درمتو تما واكله، راه في فرنسا تابع المغنيين كيمص لهم الزب ديالهم، وتابع القحاب كلهم في العالم، وكيبقى خوت ال voitures اللي كيشري كيبني قصوره قلاوي. What the fuck، راه الشعب كيموت بالجوع الزوامل. حنا ماشي مغاربة، حنا امازيغ غادي نربكم، حنا ما كنتحناش كنبوسو الكرعين العبيد. نتوما ولاد القحاب، الوزراء ولاد القحاب، هاد ولاد القحاب، oui نتوما ولاد القحاب في البرلمان القحاب، كتضحكوا على شعب حمار واللي يتكلم كتقتلوه، وكلكم ملاكين قديتوها ولاد القحاب، ربكم قديتوها. هاد الملكية شنو درتونا يا طرابيش الحمراء والعبيد؟ بي والقلاوي كتغوتوا بحال القحاب وبحال الدجاج، مخوشين على دين دمكم. Fuck you، تسالوا كلكم تمشيو للخليج يحووا دين امكم، يحووكم العرب، لانه بغيتوا تكونوا عرب وبغيتوا تكونوا فيها مسلمين، وبغيتوا تدافعوا على فلسطين وتخليو الامازيغ كيموتوا قدامكم، وكيطلع لنا الزوامل ديال الشيخات ديال الدوزام القحاب كيضحكوا على الامازيغ مول الحانوت. وحنا وما عندنا الحانوت، درنا فيكم خير، عطيناكم الكريدي، كنعطيكم نص كوميره وشوية الزبدة باش عشتوا على القحاب، لانه الشيخ كيعطيك الكريدي. انتم تعطيونا ارضنا نحكموها لكرنا، حنا ماشي عبيد، ما بغيناش نكونوا عبيد. رمضاني انت دير امك الاسلام ديالك سير دير عند الزواج على الزواج. حنا امازيغ احرار، عمرنا ما كنا فيها عبيد. العبيد يا العبيد، لا دير اللغة العربية وقال وان وللت ولا الا ولا فات ولا ما زال وزبي وانسان. Fuck you، fuck you يا ولد القحبه. كيخلقوا منكم دجاج، كيخلقوا منكم حشرات بدون عقل بدون ضمير وبدون تفكير. كلكم عاش الملك، عاش ينعدم الرب ديال المغاربة كلهم دين امهم اللي ما كيفكروش كرجال وكنساء احرار. ينعدم ربكم الحرق ديال امكم، هذا الحرق ديال الرب ديالكم، نحرقكم لانه ما تسالوش دين امكم هذه الارض اللي واقفين عليها. يا ناري يا سيدنا يا الملك يا قروضين عليهم ربكم، ينعدم رب هذوك الخونة القحاب. ودابا فهمتوها مزيان، وهذا هو اللغة اللي كنتكلم معكم. اما ديك اللغة ديال لا ان ولا انت ولا عل ولا ساء وما زال وما دام ومن فك وما عتق، اش تحول دين امك؟ ينعدم الرب ديال المغاربة كلهم دين امهم اللي ما كيفكروش كرجال وكنساء احرار. ينعدم ربكم الحرق دين امكم، هذا الحرق ديال الرب ديالكم، نحرقكم لانه ما تسالوش دين امكم هذه الارض اللي واقفين عليها. يا ناري يا سيدنا يا الملك يا قروضين عليهم ربكم، ينعدم رب هذوك الخونة القحاب. ودابا فهمتوها مزيان، اش تحول دين امك؟ وطبون امك عطيني ال droit، اش كتخربق عليا بديك الهضرة كتنعس فيها الحواله، الهضرة ديال صورات المرزقات والحازقات والرازقات واذا جاك عقلك. Fuck you، هذا ماشي جاب، هذا مصنوع. هادو كراكيز، هادو كراكيز الحسن الثاني الزامل، راه 1950. انا فاش شفتوا هاد الزياد ديال 1950، نتوما ولادي كلكم وكلكم حويت امهاتكم القحاب المالي، نتوما كلكم ولادي، لان حويت قحاب لا تحصى في هذيك بلاد القحاب، وامهاتكم انا وباكم هاد الزوامل، وكلكم زوامل بحال هذاك الرمضاني كلكم. وكاين شي واحد ما قدرش يدوي دين امو، كثر الخوف اللي فيكم. فينا هو عبد الكريم الخطابي؟ علاش ما يتكلموش على عبد الكريم الخطابي ويجيبوه لينا؟ هادو خوانا العبيد وكلهم كيدفعوا ليه. الا شافوك زامل وقواد قحبه بحالهم كيعطيك فلوس، يلاه سير قول عاش الملك غنديروا لك الاذاعة. المساجد ديالكم كلهم قحاب، المساجد ديالكم ودار الدعاره c'est la même chose، la même chose، la même bêtise. المساجد والقصر والكوميساريه هي نفس الشيء، علاش كتمشيو لها ولا اجاب الله الهضرة، اجاب محمد الهضرة. حنا كندويو على حقوق الانسان، الزوامل القحاب، هاد الشيخات هادو اللي كيتخباو من مور الحياة يقول لي اديني صوره باش يلاه يتكلم، لان هو ديال امه ما يقدرش يتكلم. خصك تقول 80 صوره والله وقال الله وصلى الله على واحد ورسوله ولا ملك الحق. والسلام عليكم، السلام عليكم، والسلام عليكم. تبع الهدى. شو كتمسكنوا؟ سير fuck you، fuck you، fuck هذاك العقلية ديالك و fuck الجاهلية ديالك و fuck you motherfucker. مروكي ما كتسوى حتى قلوه اليوم حتى تحرر دين امك. سير خرج القرا من ترمت امك. عاد جي تكلم معايا طبون امك على السياسة وتكلم معايا طبون امك على اليوم. وسير دين امك عيش عند قريش وقول يا قال وقال قال سبي مغربي. شنو هي الجنسية المغربية؟ هذا انا ما بغيتهاش، ما رابيهاش جنسية القحاب. انا امازيغي وبلاد الاستعمار ديال الخونة اللي داخلين عليها وجابوا فرنسا، انتم معمرين، ولهذا حنا كنحاربوا من هذا المنطق. انا ما كندويش مع الزوامل لان انتم اولاد الخونة، وكنقول لكم مواتكم انا كلهم حويتهم، وتكونوا كلكم يا البلطاجيه ولادي يا ولاد القحبات، ولادي هذا اللي كيدوي معاكم باكم القحاب. وقول لي وقال الله داير هذا كافر. يا انا كافر، انا كافر مال دين امك. ياك عطيتك القحاب ديال الجنة اللي بغيت تحوي، لان هادشي اللي عندك في المخ ديال الزام. لا فيديو اخر جاي ونبقاو على دين امكم حتى نحطموا دين امكم هاد العبودية اللي عندكم يا قحاب. Thank you, Richard, and goodbye. Goodbye. Thank you. Thank you, Richard, and goodbye. Joe, I've been married long time ago. Where did he come from? Where did he go? Where did he come from? Bonsoir. Alright. احتراما للراية الأمازيغية ونحترموا الراية. أي shut that down. Please shut that shit off and put some music if you want. خدمنا موسيقى ديالنا. أهلا بكم غرباء يا إخواني. شوفوا هذا. Okay, that's much better. أنا كنت كنصوب أزول. Today we have a live coming to you from Santa Barbara. We are forced to speak English. You know why? Because they've been reporting us, and Facebook has to know what we are talking about in here. Because kids and هادو الخونة ولادهم كي يبلغوا بينا الفيسبوك وهما كتار. So من فضلكم كلكم ديروا poke لعزوز. سمعتوني دابا راه كيعيطوا باش كيبرزطوا لنا هذا، غنديروا له decline. So من فضلكم مابقاوش تعيطوا لنا يا البلطجيه. Tout d'abord عزول، tout d'abord يعيش الشعب. Thank you. I think my brothers and sisters الأحرار، أنا أبناء أريدينيات. And thank all of you. سيفاو عبدو رسولي أهلا بك وشكرا لك على التعليقات ديالك. مروة اليا كمال شكرا لك. عبد النقوري أزول and thank you very much. I thank all of you who are participating with us. زياد الآل أنت اللي قلتي بلادك زينة وكتشكى ما عندك.